چلو جی. والثالث أصبح والرابع وضحى والخامس أمسى فهذه الثلاثة لاقتران مضمون الجملة بأوقاتها التي هي الصباح والضحى والمساء. پوری پڑے گا. چلو محمد علی. بسم الله الرحمن الرحيم. والثالث أصبح والرابع أضحى والخامس أمسى فهذه الثلاثة لاقتران مضمون الجملة بأوقاتها التي هي الصباح والضحى والمساء. نحو أصبح زيد غنيا معناه حاصل غناه في وقت الصباح، ونحو أضحى زيد حاكما معناه حاصل له الحكومة في وقت الضحى، ونحو أمسى زيد قارئا معناه حاصل له قراءته في وقت المساء. وهذه الثلاثة قد تكون بمعنى صار، مثل أصبح الفقير غنيا وأمسى زيد كاتبا وأضحى المسلم منيرا. بس اتنی تھی. دوبارہ پڑھ پھر مال. والثالث أصبح والرابع وضحى والخامس أمسى فهذه الثلاثة لاقتران مضمون الجملة بأوقاتها التي هي الصباح والضحى والمساء.